السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة Cuisine اسماء. اليوم غنشارك معكم حريشات في الفران كيجيو مشققين ولذاذ. غنبدا معكم بالمكونات وطريقه التحضير. بالنسبة للمكونات عندنا كاس الا ربع ديال سنيده، كاس الا ربع ديال الزيت، عندنا 3 الكؤوس ديال السميده ديال الحلوة، كاس ديال الدقيق، وكاس ديال الحليب وبيضه، وعندنا معلقه ممسوحة ديال الخميره الفورية، sachet ديال ال vanille، وشوية ديال النافع، وشوية ديال الزبيب من الاحسن يكون مقطع، وجوج sachets ديال الخماره من فئة 7 غرام. نبداو بالطريقة. عندنا قبيصه ديال الملح، تنديروا البيضة تكون بحرارة المطبخ، كنضيفوا سنيده، كنضيفوا ال sachet ديال ال vanille، كنضيفوا الزيت، والزبيب مع داك النافع، كيجيو لذاذ بالنافع والزبيب. كنتمنىكم تجربوهم. معلقه ديال الخميره اللي تكون مسوحه، وكاس ديال الحليب ما يكونش سخون، يكون بارد. كنمزجو دوك المكونات مزيان مع بعضياتهم على هذا الشكل هذا. وكنضيفوا الكأس ديال الدقيق، وكنغربلو المكونات، كلشي خاصنا نغربلوه باش ما تكونوش عندنا دوك الحبيبات. كنضيفوا الكأس الاول ديال السميده، مع التحريك. الكأس الثاني تا هو، كنضيفو جوج ساشي ديال الخميره، وكنزيدو الكأس الاخير، كنضيفو نص الكأس تنشوفو القوام كي داير. كنكملو الكأس. كنحركو مزيان الخليط ديالنا، وكنغطيوه بالسلوفان، خليوه شي 10 دقائق باش تشرب لينا ديك السميده السوائل ديالنا. وغنمروا ان شاء الله باش نشكلوا الحريشات ديالنا. بالنسبة للخليط اللي درت باش بنفند فيه الحريشات، عندي كاس ديال السميده ديال الحريره ديك الغليظة، مع نص كاس ديال السميده ديال الحلوة اللي صيبنا بها الحريشات، ونص كاس ديال سنيده، ونص كاس ديال الكوك، وداك الطبيصل دايرة فيه مزهر. كندير يديا في مزهر وكان نشكلوا الكويرات ديال الحريشات ديالنا، كنفندوهم في داك الخليط. بالنسبة للغرام انا درت فيهم 40 غرام، 40 غرام. خرجوا ليا ما كبارش بزاف، خرجوا ليا moyen. انا تعجبوني يكونوا moyen، ما يكونوش كبار بزاف. كما كتشوفوا معايا. كنفندو في مزهر وكنفندو تاني كنغطسو في مزهر وكنفندو في داك الخليط ديالنا. كما كتشوفوا راه ناجحين 100%. تبعوا غير المكونات والطريقة كما شفتوا في الفيديو، ان شاء الله غادي يصدقوا معكم. بالنسبة لهاد الكمية وبالنسبة للغرام اللي درت فيه 40 غرام خرجت ليا 21 حريشه. دابا استفتهم في اللاطه. الا كان متوفر عندكم ورق الطبخ فرشوه اللاطات، انا ما متوفرش عندي درتهم في اللاطه direct، دهنتها بشوية ديال الزيت. هادو هما الحريشات ديالنا كما كتشوفوا راه جاو مشققين ولذاذ لذاذ بداك النافع داك الزبيب. كنتمنىكم تجربوهم، ما تبخلوش عليا من les likes ديالكم. كما كتشوفوا راه جاو رطبين راه باينين. كنتمنىكم تجربوهم وشكرا بزاف على المشاهدة.